التردد ضعف ينجم عن خوف الندم في المستقبل، أتعس القلوب وأشقاها، أرقها حسا وأرهفها شعورا. الدار التي لا تعرف الضيف مقبرة لساكنيها، جذور اللذة في الألم وجذور الألم في اللذة، إما السعادة فلا جذور لها البتة. عجبت لمن يغسل وجهه عدة مرات في النهار ولا يغسل قلبه مرة واحدة في السنة.